مشاهدينا مع دكتور حلاسو هيداموس، اللقاء يلي بتنطروه كل نهار أحد. اليوم المستشارة بالتنمية البشرية والإدارية. بكل نهار أحد بتطلع علينا دكتور وفاء لنحكي بموضوع بهم كتير، بس اليوم عن جد موضوع كتير حساس بظل الظروف الصعبة يلي عم نقطع فيها، خاصة على المستوى المهني. كتير من الأشخاص عن جد مش عارفين شو بدهم يعملوا. كل هالتفاصيل رح نناقشها بهاللقاء، تابعونا. صباح الخير واهلا وسهلا فيك دكتور وفاء. نحن دائما سعيدين باستضافتك. حضرتك مستشاره بشريه والاداريه اكيد للتنميه، واليوم بدنا نحكي بظل كل هالظروف اللي عم نعيشها، كيف بدنا نستوعب اول شيء كل شيء عم بيصير حوالينا، وكيف بدنا نكون عم نمشي خطوه واثقه، ما نكون عم ناخذ قرار خاطئ. أول شيء بصبح المشاهدين الكرام، بصبحك. اللي بدي أقوله أنه أوقات كتيرة بنعمل أشياء بيومياتنا باللاوعي تبعنا، يلي هو منقوم على بكرة شو بدي ألبس، باخد هيدا قرار، بس نحن ما نفكر أنه هيدا قرار. يعني في نوعين من القرارات، في قرار سريع يلي هو ما في بروسس ريسيرش وابحاث واتسترا، وفي القرار السليم الصحيح العلمي يلي رح نطول بالحكي عنه. القرارات السريعه يلي هي بتقومي الصبح شو بدي اتروق، شو بدي كذا، هي بالانكونسنس تبع صح يعني هي بتصير سادنلي. شو بدي البس، شو بدي اعمل اليوم، بروجرامي هيك يمكن مخططي له من قبل، او تجيكي شغله مفاجاه. هول ما كتير بيلبكونا. مثل ما تفضلتي وقلتي ماي، انه الملبك على الشخص هو لما بده ياخد قرار بحياته العملية، بحياته المهنية، بحياته العائلية، بأي خطوة. أنا هون بتوجه للموظف، بتوجه لرب العمل، بتوجه لكل شخص في قرار، خاصة بهالظروف بهالمحنة اللي عم نمر فيها. القرار صعب. هلا دايما بنقول نلتجئ للطرق العلميه. هلا طبعا خليني ابدا اقول شو هي المهارات يلي بتخليني اخذ قرار صحيح. اول شيء الحدس، مثل ما تفضلت، الانتويسيون. يعني اوقات الحدس اتوركس، يعني حتى علميا مهنيا في عندك حدس انه هذه شغله بتزبط، عن جد بتزبط. اول شيء الحدس. تاني نقطة الرؤية تبعيتك، يعني لوين أنت عندك رؤية، قديش عندك فوركاستنج، قديش عندك بصيرة لبعدين، قديش مطلعة، عندك اطلاع، قديش عندك معلومات اللي يقدروا يساعدوك ياخدوا قرارات، قديش الذكاء العاطفي هون بيساعدك. لأنه لما بدي أخذ قرار ما بدي أخده عاطفي. إذا بدي أخذ بس بالشق العاطفي ما معناتها منه قرار سليم. بدي دايما الايموشنز، الانسان في كتير ناس عاطفيين اكثر، لكن القرار السليم بده يكون عقلاني كمان بكثير احيان. بده يكون كمان ضبط النفس، يعني قديش انا بدي اقدر اضبط، اعمل كنترولينج على مشاعري، على عواطفي باي ازمه انا فيها. لانه اليوم لما بدك تاخذي قرار تحت الضغط بيتشوش كل افكارك، بتصيري تسالي اعطاري اترافير شمال ويمين شو بدي اعمل، لانك ضايعه. وانفاكت كل العالم هلا للاسف ضايعه. اذا هلا باخذ اكزامبل، حدا عم ترك شغله للاسف، طلع من وظيفته وعم بفتش على وظيفه ثانيه، او عم بفكر يفل مثلا. اليوم اللي بدي اياهم يفكروا اول شيء شو الهدف اللي انا بدي اياه، أو شو المشكلة هي ذاتها. بالعلم علميا هدف إيجال مشكلة، يعني بروبلماتيك منقلها. دونك أول نقطة خطوة بأخذ القرار السليم هي حدد المشكلة المضبوطة، أي حدد الهدف اللي أنا بدي أوصل له. تاني نقطة بدي بلش to collect information، ابحث معلومات من هون ومن هون، مش كب حالي. في كتير ناس ناخد اكزامبل لوضح هيدي الفكرة ليش أساسية إنه حدد المشكلة أو الهدف الأساسي. لأن في كتير ناس بتقدم على خطوة بعدين بتندم. ياما أخذنا خطوات أو قرارات بحياتنا وندمنا عليها. طبعا قديش كل إنسان عم يسمعنا، أو حضرتك أو أنا، كل إنسان بدون ما يدرس الشغلة
هيدا البروسيس العلمي اللي عم نقول عنه. اذا بتبلشي تبحثي عن بيانات، يعني دوني في عنا دوني بريمير وسكوندير. السكوندير اجمالا بتكون عنا دوني قديمه، هلا للاسف كلها لازم تكون بريمير اكيد لانه التحول والتغيرات اللي عم بتصير لازم تكون كلها هلا بريمير. سو اللي بدي انصحه ياخذ قرار، كل شيء اكتسبناه ما فينا بقى نتكل عليه، غير تغيرت هلا تشينج كومبليتلي. سو منشان هيك اللي بدي اقوله انه هلا غير قرارات، منشان هيك اجباري انه نتبع كلنا هالاسس العلميه. اذا بلش جمع معلوماتي بصير عندي بلش حط خيارات، هالخيارات اللي هن حلول للمشكله اللي عندي اياها. انا بدي اقولها مشكله لان هدف بدي اوصله، بس مشكله بدي الاقي حل. هلا بنعطي اكزامبلات. هلا بحط هالخيارات، ياخذوا ورقه وقلم. دائما بقول لهم اذا انتم لازم تقدروا تعملوها اندر بريشر، اوقات مش قادرين تعملوها، تشاركوها مع حدا، مع صديق بتوثقوا فيه، مع مستشار بتوثقوا فيه، مع اي حدا، ان كان رب عمل او ان كان موظف. اليوم قرار كتير صعب، اذا بحط بور وكونتر، بروز كونز، شو هي الايجابيات شو هي السلبيات، ايجابي سلبي، يعني رسموا شيما. هلا وانا عم بحكي فيكم ترسموها شيما قدامكم لان هي بروسس علمي. لما اوصل لعده خيارات او عده قرارات معقول، لازم اقيس شو السلبي شو الايجابي بكل قرار. شو بصير بعمل؟ انا بدي الايجابي الاكثر، صح؟ طبعا لإلي لعائلتي لمحيطي، حسب الهدف اللي حطيته، حسب المشكله اللي حطيتها، circumstances او الكونتكست. مزبوط، حسب الكونتكست اللي انا فيه. اذا بلش حط، بعمل ديليشن، بعمل ديليت، بلغي القرارات يلي لا تتناسب، يلي كتير فيها سيئات او سلبيات. بنسميهم ماكسيمين، ميني ماكس، ماكسي ماكس. بدي اياهم يروحوا على الماكسي ماكس، يعني يلي اكثر شيء فيه ايجابيات. لما الاقي القرار الاسلم يلي اكثر شيء فيه ايجابيات، هيدا القرار اللي بلش اخده بحطه هيك ان فورم دو تي، وبحط انا القرار هيدا، ولا اوكي فيري جود اذا اخذت هيدا القرار باخذ هالحسنات. اكيد في شيء سلبيات، دائما في شيء سلبيات. انا مثلا هلا عم بضطر انقل مكتب لانه جبرت. صوري باي ظرف، صوري معي باي ظرف، حبيت هيك اقول هيدا الاختبار الشخصي. صوري باي ظرف انه بتضطري لعده ظروف، مش بالضروري نبحثها. اوكي قعدت، اول شيء بتعملي هيك بيجيكي شوك، يعني بتعملي شوك انه هلا بهالوقت وقتها اوكي بدك تحافظي على هيدا الهدوء، على الذكاء العاطفي، لانه بتخرب كل الاشياء اذا لا. دونك هيدي الكنترولينج بدك تعمليه، لان انت بتعلميها للاخرين. حتى انا اوقات بضطر استشير التيم، بضطر استشير اصدقاء، بضطر استشير احد الاشخاص اللي هن ملمين. شو رايكم وين؟ ودغري بدك تبلشي بالبروسيس. لما تاخدي قرار دغري، القرار الاسلم انه تبلشي تفتشي لتنفذي، وهيدا الاهم، لانه اوقات كتير ما فيكي you don't have another chance، يعني you miss a lot of chances اذا طولتي بتنفذي القرار لو تعطي. أو صحيح. اللي اللبناني كتير عاده شاطر فيها، بس يمكن هلا بهول السيركمستانسز في ضياع. مشان هيك بقول لكل شخص عم يسمعنا انه حقيقه ما تاخذوا قرار عشوائي مبني على انه انا هلا تحت ضغط نفسي. ما تاخذوا اي قرار تندموا عليه، لانه الندم ما بقى بفيدنا. بتكونوا حطيتوا من اعصابكم، من مصرياتكم يلي هلا وين المصاري، من كثير اشياء. انت لاكي انف انك سراوندد او في تيم مثل ما قلت حدك، في ناس تستشيريهم، انت بقلب يعني وحضرتك اختصاصيه. كيف هيدي الخبره بدنا ننقلها للاشخاص اللي ما عندهم انت السكيلز انا عم بعطيهم الهنتس شو لازم يعملوا، وعن جد اذا ما ياخذوا اي قرار يلا بدي روح هيك. يعني اليوم اذا انت جوعانه، خليني بسط الامور، وانتم جروب مثلا، خلينا نقول ايام كتير عاديه وعم نقرر ان شاء الله ترجع هيدي الايام، بدكم تقرروا تظهروا تتعشوا شي محل. اذا كتير جوعانين اندر بريشر
حيلا شيء نطلب حيلا شيء، مزبوط ام لا؟ سو هذا قرار سريع معقول يكون الجانك وشي مضر ونحن مش عبالنا. صح. بس يجي الاكل انه عم نندم انه يا ريتنا طلبنا مثلا من هون ما نسمي، صح؟ ما طلبنا بيتزا بنطلب كذا دجاج، كنا طلبنا كذا مسلة زينة، بصير في انتقادات. ليش؟ لأن كان قرار سريع. حيلا شيء دايما بدون ما قرار الشراء. اليوم اذا الواحد بده يشتري شيء ان شاء الله نقدر نرجع نشتري اشياء. كثير ناس عم بيشتروا هلا شيك بانكير، طيب يصير معهم شيء ملموس. مزبوط. سو اللي بدي اقوله انه اليوم مزبوط. سو اللي بدي اقوله انه اليوم قرار الشراء، اوكي، قرار الشراء. اذا اليوم بتتبعي في شفتي شغله ودغري اون ذا سبوت يمكن تزبط، بكون خلص تروبيا نصيبك تاخديها، بس بكتير احيان ما بتزبط. مشان هيك بدي اقول انه تبعوا هيدا البروسس، منعلمه الكونسيومر بيهافير لما بده يشتري، لما في بروسس للبرتشيزنج او للباينج او لحيلا شيء بده يتبعوا هيدا القرار هو ذاته. لكن اللي بدي اقوله يقيسوا دايما انا شو قدرتي، انا شو ميزانيتي، هن يقيسوا على هوا انا وين من هيدا الشيء، انا قديش قدرتي. هيدا سوزان تاندو لازم يكون عندهم عارفين حالهم، شو قدرتهم، شو الكومبيتنس اللي عندهم، شو المهارات اللي بتخولهم. في اشياء مهارات بيكتسبوها. هون عم تفضلتي وسالتيني معي عن كيف بدنا هن يساعدوا حالهم. أشخاص كتير عندها مهارات واكتشفناها بهالكوفيد 19 يلي هو عطى كتير اشياء ايجابيه. عندهم مهارات برهنت انه قادرين يعملوا كتير اشياء، قادرين ياخذوا قرار، قادرين ياخذوا ينفسوا، اكتشفوا عندهم مواهب كتير خلاقه. اذا او بيعتمدوا على هالشيء او بيستشيروا اللي بيوثقوا فيهم حقيقه واللي هن قادرين يساعدون، ما يسألوا كتير عالم، لأن كترة البيانات وكترة الأسئلة بتضيع البوصلة. مثل ما بيقولوا بالعربي المشبرح كترة الطباخين بتشوشت. بدنا نسأل الشخص المناسب، نعرف مين نستشير. هيدي أهم شيء. يمكن هن يكون عندهم القدرة أنه يعملوها. دايما بقول اكتشف إذا عندك، إذا مش قادر الجأ لاشخاص حقيقه او بتوثق فيهم وقادرين، يمكن بتوثق فيهم بس منهم قادرين. هون في عندك ناس قادره انه تساعدك لتاخذ القرار الانسب بحياتك، وهالقرار يمكن يوصلك. يمكن انت قرارك كل العالم هلا ما يكوركتني اف امران كلهم عم بيفكروا بدنا نفل. طب تعالوا لكم وين بدنا نفل؟ كيف بدكم تفلوا؟ هيك بدنا نفل؟ بلشوا ادرسوا، ان شاء الله ما حدا يفل. نحن الكل بده ان شاء الله انه بدنا نبقى ومرحله رح نتخطاها، مزبوط ان شاء الله ان شاء الله. هيدا القرار يلي العالم كلها ضايعه، قرار الشركه صاحب العمل يلي عمل نص معاش ويلي هلا 30%، وهلا في كتير شركات ستاتستكس بتقول انه كتير مؤسسات سكرت للاسف الشديد. لكن ما بدي اياهم يقطعوا الامل. الامل هو اهم شيء بكل قرار بياخدوه. الهوب، الامل، الايجابيه. يعني انا اذا بدي اخذ قراري بنيجاتيفيتي وبدي اقول هالقرار ما رح يزبط، ما رح يزبط هالقرار، مزبوط ام لا؟ اذا بدي ضلني خاصه لما ياخذوا قرارهم، اخذتوا قراركم امشوا فيه للاخر. هون بدي اعطي اكزامبل كتير بحبه. أوليفر حكى قصة الجرنوي، ما بعرف، وسان أوغسطين كملها. الجرنوي يلي ما بعرف إذا سمعتيها، بتحطيها بالمرميت، بالمرميت على مي مسقعة، مي مسقعة وولعولها، أوكي؟ بلشت تتأقلم. لما يزيدوا الحرارة شويها بلشت تتبرعت. لما صاروا أمواتيه، القرار اللي بدكم تاخدوه لما تصيروا امواتيه بعد ما اخذتوه ومنه صائب، بعد في مجال انه تنطوا. خدوا اكزامبل هالجرنوي وفتشوا عليها لانه حلوه تقروها وتضل براسكم، لانه كل العالم هلا تعبانه. اللي بيقول لك مش تعبان هلا وانا برا باستوديو
سمعت حدا من يلي عم بظبط لي شعري ثانك يو ومنقول له الله يرحمه حدا عمل جلطه